انا الشعب الجزائري، اقسم بالله الا خسرنا، اقسم بالله العظيم وربي نحي عليا صحتي، غير صادي باع لكم الماتش، هو اللي باع الماتش هذا وباع الماتش parce que راه هكذا راه متفاهم مع القجع. واش يحوس؟ يحوس يولي président تاع la CAF. هذا هو الهدف تاعو، ديروها مليح في بالكم. هذه في خاطر عمي القجع، وقولها وعاودها، جاب العز. هذه خاصة بفوزي القجع. تعرف. فيها الرشح والريح طير روح وطيح. راح كوماسي. هذه. عودنا راكم قاعد تعرفوني، انا انسان vrai وليد فاميليا، بصح الماتش هذا اذا خسرناه ولا غير راني حنتعرى عليكم. على بالكم واش راني قاصد؟ البيناتي هذيك حق بيت ربي غير valable. يا الفار، وين راكم الفار؟ انتوما وين راكم؟ هكذا انا بدينا في التوسويس، بدينا في المشاكل. ما نهضروش حنا كي خلص الماتش ما نهضروا. ان شاء الله حنا ما نوقعوش في نفس الخطا غدوه. نعم. المنتخب المغربي ويلعب ويفكر في مباراة نصف النهائي مع الجزائر. فهمتني؟ ضربوها لك من اليمنى دخلت، ضربوها لك في الجهة اليسرى دخلت، في السماء دخلت، وفي الارض دخلت، باليسرى وباليمنى دخلت. ضربوها لك من اليمنى دخلت، ضربوها لك في الجهة اليسرى دخلت، في السماء دخلت، وفي الارض دخلت، باليسرى وباليمنى دخلت. اخوان، الله يعشر الخطوات ديالكم، الله يعشر الخطوات ديالكم، الله يجعل كل قدم بألف حسنه، الله يجعل البركة وسمحوا لنا، الله يجعل البركة والصوبه جمع خيوطك طوموبيلتك، الله يجعل البركة. سوادا وادي النمل، قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون، فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. يا الجزائر، يا خيتي، يا الجزائر. ماتش والله العظيم مبيوع 100% مبيوع. les joueurs، 8 les joueurs ما دخلوش، مبيوع، مدوه لهم سكارة سكارة، مدوا الماتش هذا. دقيقة 48 يبدل ال changement، ما دار ال changement، 82 يدخل لي مرزوقي، تمسخر بينا. هلا يا رمانة، هلا هلا يا رمانة، عيوشة زعلانة، عيوشة زعلانة، مين يراضيها، مين يراضيها، عيوشة زعلانة.